السلام عليكم، انا ثاني مع خديجه، مرحبا بكم. لاباس عليكم؟ انا جيت عند خويا محمد ثاني. البنات، القلم اللي كتسولوني عليه دائما، كتقول لي خديجة اش من قلم كديري لعينك، ها هو ريمال. قلم هو ريمال هو عندها. هذا. شوفوا ريسيل خطير البنات، اللي باغا تطلع شي الشفرة. حاجة واعرة لا ما واعرة. تلصق لا شفرة آخر لا ما كاين. والو، ريسيل خطير. شحال داير هذا الثمن؟ 40 درهم. 40 درهم. وهذا شحال؟ 30. باقي ب 30. باقي ب 30 ما درهم. مقسمة والو. اللي جات من طرف خديجة نقصوا ليها. ياك، ديروا لها 25. ديروا ليها صافي. 25 بحال اللي درهم. كناخذوا انا، انتم ممكن هاد bain douche خطير واعر. آخر ما كاين. تاع الفانيد. اوكسي. كيحمق. يقولوا لهم اوكسي. واعر ناري البنات، كي داير واعر واعر واعر، بحال لا داير الفانيد في اللحم ديالو. اوكسي تبارك الله راه عندهم البنات موجودة اوكسي ال vrai. 13 ماشي درهم. اوكسي شحال؟ 13 درهم. 13 درهم، ولكن ال original، اوكسي ال original 13 درهم. ومرحبا بكم عند خويا محمد وخو مصطفى، كاين في المدخل 3 في القصريه ديال الحي محمدي، المدخل 3. سولي غير على مصطفى راه.